يعني حاجة مش بسيطة. لفت نظرنا إلى أعجوبة اسمها الصوت وما يمكن للصوت أن يصنعه. شوفوا بقى في القرآن أكثر من 8-9 آيات تلفت النظر من 1400 سنة، من أكثر من 1400 سنة في الجزيرة العربية، يميها في العالم كله ما كانش حد يعرف عن الصوت أي حاجة. شوفوا بقى الآيات لما ربنا سبحانه وتعالى يقول: إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر، يعني قش الزريبة. ربنا بيتكلم عن إهلاك عاد وثمود والناس العاصيين والناس المجرمين إلى آخره إلى آخره. بيموتهم إزاي؟ ده بيقول إنه بيموتهم بصيحة. إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر، زي قش الزريبة. في آية ثانية: إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. الله، صيحة يعني صوت. في الآية الثالثة: وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين، يعني انهاروا خالص. صيحة. في آية أخرى: فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء. صيحة، كل ده صيحة. في آية أخرى: وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق، مفيش حد هيفوق بعدها، انتهى. الآيات كلها تتحدث عن صيحة قاتلة تصرع كل من يسمعها، يعني نوع من القتل والإفناء بالصوت. والصوت هنا صوت جبريل. في يوم القيامة يتكلم عن حاجة أعجب: ونفخ في الصور فصاعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. الصوت هنا صوت إسرافيل. النفخة في الصور هنا هتموت كل الكون كله، كل الكائنات. وبعدين ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. فصيحة واحدة جابت أجل الكل مرة واحدة، وصيحة ثانية صحت الكل مرة واحدة بعثته. طبعا المفسرين كان زمان بياخدوها قضية إيمانية وحقيقة مسلمة بها، يصدقوها تصديق إيماني لأنها جاية من ربنا. دلوقتي ربنا بقى كشف لنا بعض أسرار الصوت، وشفنا الصوت البشري العادي السوبرانو بيفجر الزجاج، ودلوقتي بيقتلوا يرقات البعوض في الترع بالصوت. يعني الصوت بيقتل وبيكسر إزاز وبيجرح الحديد وبيخرم المعدن. حكاية بقى شفناها. يعني الآية القرآنية بقت حقيقة مشهودة. وشفنا الصوت بيحرق الأورام داخل الكبد وبيكسر الحصاوي وبيلحم البلاستيك وبيضر اللبن، وبيضر اللبن في البقرة إذا كان صوت جميل، وبيشفي جروح الجلد وآلام المفاصل. وفي الواقع إن ما جاء عن الصوت في القرآن من 1400 سنة، ومن ماضي بعيد كان الصوت فيه حاجة مجهولة تماما. دليل قاطع على مصداقية القرآن، وعلى إن القرآن لا يمكن يكون صدر إلا عن مشكاة ربانية وعن إله عليم بكل شيء. لا يمكن يكون جه من النبي الأمي محمد عليه الصلاة والسلام. والحقيقة إن ما فيش كتاب سماوي موجود يعني شرح الصوت ولفت النظر للصوت بالشكل اللي القرآن قاله. طبعا دلوقتي نقدر نفهم ازاي ربنا أباد أقوام عاد وثمود بالصيحة اللي هي مجرد صوت، صيحة صوت يعني. لأن ما دام الصوت موجة تضاغطية ذات أثر ميكانيكي، وكل ما ترتفع الذبذبة تبقى تصادمية
كل ما ترتفع هتزيد لما تبقى التراسونيك. ها طيب لما تبقى الترا ما هو طبعا جبريل بقى اللي بيصرخ، ده جبريل مش المكنه، مش التراسونيك عادي زي اللي عندنا، لا ده جبريل الروح الامين اللي هو ربنا وصفه ذي قوة عند ذي العرش مكين، ان ده مخلوق قوته ما فيش بعدها بقى. هذا الجبريل لما يصرخ هتبقى الصوت اللي طالع منه التراسونيك من اي نوع؟ ده هيبقى الترا يعني فوق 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 صوتي بشكل مش ممكن نتصوره. يعني الذبذبه هتبقى عاليه جدا لانها صادره من روح مش من مكنه، وبالتالي هتكون صرخته اشبه بسهم غايه في الدقه والنفاذ. شفتوا السهم اللي خرق الحديد وخرق الصفيحه المعدنيه دي؟ هنا بقى سهم جاي طالع من مين؟ من صوت جبريل، الصيحه. هذا السهم هيكون غايه في الدقه والنفاذ لدرجه انه هيفلق التركيب الجزيئي للبنيه البشريه، لدرجه انه ايه؟ فهموا معايا الحكايه دي، هيفلق التركيب الجزيئي بتاع البنيه البشريه وهيبعترها ويفككها الى غثاء وهباء وهشيم زي قش الزريبه. السهام الصوتيه اللي هتطلع من صرخه جبريل هتنسف تكوين البني ادم من الداخل من جواه وتفكه تهدمه فينهار فاصبحوا في ديارهم جاثمين. العلم دلوقتي قدر يفهمنا وقدر يلفت نظرنا لمصداقية القرآن وإعجازه، لأنه اتكلم في وقت ما كانش حد يعرف التراسونيك ولا سونيك حتى بالمرة من 1400 سنة. وحيظل القرآن يا إخواني حجة باهرة على جميع العقول حتى العقول الأجنبية الرافضة. 20,000 واحد بيسلموا سنويا في انجلترا، الكلام ده كلام وإحصاء مجلات ودور إحصاء رسمية. 20,000 واحد من الشباب المثقف في انجلترا بيسلم كل سنة. ليه؟ عشان الحاجات البسيطة الصغيرة دي، لأنها مش بسيطة إن يبقى في القرآن هذا العلم المكنون اللي يتقال من 1400 سنة في وقت ما كانش حد يعرف حاجة عن الالتراسونيك ولا سونيك ولا أي شيء، يدل على ان القرآن طالع من مشكاه إلهية ما صدرش عن محمد عليه الصلاة والسلام ولا عن خيال النبي الأمي عليه الصلاة والسلام، لكن صدر عن مشكاه إلهية. وربنا بيقول سنريهم آياتنا في الآفاق، والحلقة النهاردة كان إحدى آيات الآفاق اللي ربنا بيورينا فيها أعجوبة الصوت وإيه هي الصيحة اللي أهلك بيها عاد وثمود.